عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير بصحه جيده يا ربي. وكنطلب من الله انه يرفع لنا هذا الوباء هذا ويشفي جميع المسلمين ويرحم اللي ماتوا. وكنتمنى انه يعني الاغلبيه ديال الناس يعرفوا يعني يعني خطوره هذا الوباء هذا، يعني ديال هذا المرض هذا. لان للاسف مازال بزاف ديال الناس انهم يعني كيجيهم عادي، يعني مازالين ما عارفينش اشنو هي الخطورة ديال هذا المرض هذا، يعني مازالين تيخرجوا مازالين. كنتمنى ان نبقاو كاملين في ديورنا حتى ان شاء الله يحيد هذا المرض هذا وواحد الآلام ما يخرج. وإذا يعني نجلسوا في الدار واحد يعمر وقته بأي حاجة عطا الله ما يدار. ندخلوا الكوزينه نقدو شي حاجه صحيه اللي عزيز عليه انه يتفرج شي حاجه كتعجبو، نديرو رياضه، نقراو، نسمعو موسيقى، عطا الله ما يدار. فنبقاو في ديورنا وما نخرجوش هكذا باش الانسان يبعد يعني الضرر عليه وعلى العائله ديالو. فاليوم غادي نوجد لي شوصون، نقدم لكم لي شوصون، فبقاو معايا باش تشوفوا الطريقه اللي غادي نحضرها. هنا غادي نبدا بالحشويه الاولى لا فاكس. بالنسبه لهاد الحشوه هادي كنحتاجو ليها بصله هكذا مشلده، بصله كبيره مشلده على هاد الشكل هذا. وعندي هنايا خيزو، تقريبا 2 حبات ديال الخيزو محكوكين، حكيتهم في هذيك الحكاكه رقيقه. وعندي هنايا قرعه تاهي محكوكه اللي حكيتها في حكاك كما كتشوفوا راه لاباس شي شويه. وعندي هنايا الطون، عندي هنا 2 حبات ديال المطيشه وربيع. وبالنسبه للتوابل عندي هنا شويه ديال البزار وشويه ديال الفلفله حمراء وشويه ديال الملحه. وبالنسبه لهاد لافاخس هادي يعني لكم الاختيار، يعني كديروا اللي بغيتو، كتعمروا اللي بغيتو، ماشي مشكل. دابا على بركه الله انا خديت مقلاة ودرت على العافيه وغادي ندير فيها شويه ديال الزيت. المهم هذه درت زيت بلديه، كنفضل انني نطيب هكذا بزيت بلديه. غادي نخلي هاد الفطيره هادي حتى تطيح واحد شويه، حتى تنزل ليا، عاد غادي نضيف عليها المكونات الاخرين. ومن بعد ما نزلت ليا البصله كما كتشوفوا غادي نضيف المكونات الاخرين. هنايا بدلت هاد ديال الخبز ماشي كيفاش ليا كاع السميت ديالها، المهم معلقه ولا دابا باش كنحرك لان الاخر باش كيحرك ليا مزيان. وبدلت بهذا الشكل هذا. يد كنصور بها ويد كندخل بها. غادي نضيف هكا كلشي غادي نخليه يطيب، يعني ما تجهدوش العافيه، خليه يطيب على هكا كاملين باش يطيبكم مزيان، يعني ما يتحرقش ليكم هذا من التحت والفوقاني يعني ما يطيبش. وصافي كتبقاو تحركوا هكا، يعني كتحركوا مزيان حتى كيندمج لكم كلشي، يعني كاع المكونات. وصافي كتغطيو عليه حتى كيطيب مزيان. كما قلت لكم ضروري انكم تنقصوا على العافيه، يعني ما تجهدوش العافيه لان غير غادي تلصق لكم وتحرق لكم من تحت وما غاديش طيب يعني على المهل يعني بطريقه مزيانه.
نغسلو على العافيه وخليها تطيب. ودابا غادي ندوز نوجد لاباط اللي غادي نحتاج في هاد الشوصون هادي. هنا غادي نوجد العجينه ديال الشوصون او لاباط. غادي انا درت 4 ديال الكيسان تما كاس العنبه. عبرت بهذا الكاس هذا. وبالنسبه للزبده غندير هاد الزبده هادي. الا كانت عندكم زبده اي نوع ديال الزبده مزيانه مهم. غادي ندير 4 ديال هاد الطاسه هادي. ما عنديش الميزان داكشي علاش غادي نوريكم القياس اللي غادي ندير وصافي. وغندير شويه ديال السكر، غير شويه كديروا نص معلقه صغيره هكا. والملحه لان غنديروا لاباط سالين ماشي سكري. وغادي نسمعها بثومه غبره والماء حسب يعني اللي يجمعها ديال الماء. تبعوا معايا باش تشوفوا الطريقه. وكما كتشوفوا انا غادي ندير 4 ديال هذيك العلبه ديال الزبده كما هكا. هذا هو القياس اللي درت ديال الزبده كما هكا. ولا ناكد عليكم ضروري تكونوا جايبينها من الثلاجه يعني تكون بارده. دابا غادي نبدا ندخل هاد الزبده هادي في الدقيق. سمحولي نسيت ما قلتلكمش انه كنديرو خماره بحال هكا بيكين باودر اللي كديروا ساشيه. المهم هنا غادي تادر الزبده هذا تفكرت انا نسيت الخماره. المهم هنا غادي نضيف الملحه والسكر والثومه. عاد غادي نكمل في يعني غادي نرمل العجينه ديالي. غادي ندخل ديك الزبده كامله في هذيك الطحين ديالي. ومن بعد ما دخلت الزبده ديالي كامله في الدقيق كيجي بحال هكا. كديروا يعني عجينه مرمله كما كتصوبوا لاباط بغيزي. ودابا غادي نبقى نجمعها بالماء. الماء حسب اللي يجمعها لكم يعني ما كاينش واحد قياس محدد. كدير واحد العجينه اللي هي عاديه يعني ما تكون جاريه بزاف وما كتكونش قاصحه. فتبعوا معايا يعني تشوفوا كيفاش غادي تجي العجينه باش تنجح لكم 100%. وكما كتشوفوا العجينه خصها تجي بحال هكا يعني ما تكونش قاصحه بزاف ومن طون ما تكونش جاريه يعني ما تكثروش فيها الماء بزاف. وبالنسبه للعجينه يعني ما كتعجنوهاش بزاف غير كتجمعوها صافي كتقلبوها واحد شويه. صافي يعني ما كتحتاجش شي خدمه كثيره. هنا غادي ندير العجينه ديالي في بلاستيك كما كتشوفوا باش ترتاح واحد شويه. على ما غادي نبدا انني نخدمها يعني نبدا نعمرها. هنايا من بعد ما طابت لي الحشوه ديالي خليتها حتى بردات.
حيدت منها شويه حيت ماما ما كتاكلش الطون، كتاكل اللبن، فحيدت لها واحد شويه. وهنايا غادي نزيد الطون مع الحشوه. وهنا خديت العجينه ديالي من بعد ما ارتاحت واحد شويه، وغادي نقسمها على 4 كما كتشوفوا هكا باش كتسهل عليكم يعني الخدمه. وكنردها هكذا في بلاستيك، كنبقى نخدمها هكا شويه بشويه. وفوق سطح العمل يعني ترشوا شويه ديال الدقيق ضروري باش ما تسقلكمش. وهنا بالنسبه للتقطاع غادي نقطعهم غير بهاد الزلافه هادي، لان ما متوفرش عندي داك لي زارتيكل صغار اللي باش كنقطعوا لي شوصون، انا نستعمل غير زلافه. وصافي كنستمر بحال هكا، كتقلبوا العجينه ديالكم مره مره هكا، وكترشوا شويه ديال الدقيق فوق سطح العمل هكا، كتاكدوا باش ما تلصق لكمش العجينه ديالكم. وكما كتشوفوا درت العجينه ديالي فهاد السمك هذا، يعني ما تديروهاش ما كتدلكوهاش حيت كتجي رقيقه وما كتخليوهاش غليظه بزاف، يعني كيما هكا. ودابا غادي نستمر في التقطاع، تنقطع دوائر على هذا الشكل. وبالنسبه لهاد لاباط هادي الا بقات لكم راه ما كديرش، كتحتفظوا بها غير في المجمد، غير يا ما تعجنوهاش كيف ما كتبقى لكم هاد البقايا كتجمعوها كما هي وكتحتفظوا بها عادي. يعني كنعاود ناكد عليكم ما تعجنوهاش، كتجمعوها كيف بحال هكا وكديروها في بلاستيك وكتحتفظوا بها. هنايا استمريت حتى كملت العجينه ديالي كامله كما كتشوفوا. المهم واخا كتحطوا وحده على وحده ما كتوصل لكم ما والو بحال هكا. وخديت هنايا لاطه ودهنتها بشويه ديال الزيت، هاي كما كتشوفوا. الا كان جاتكم لاطه ما كتلصقش فما تحتاجوش انكم تدهنوها لان العجينه فيها الزبده. صافي غادي نبدا نعمر الشوفه ديالي. حنا نبدا نسدهم في الكوار ديال الفرشيط، نبدا نسدهم بالفرشيط بحال هكا. كناخد شويه ديال الحشوه كنحطها هكا في الوسط، كنسدو بحال هكا. كما كتشوفوا كتجي بحال هاد الشكل هذا، ملي كيجي فيها منظر زوين. وثاني كناخد شويه ديال، ما تكثروش هاد الحشوه بزاف
حيت فاش كتكسروها كتخرج لكم من الجناب، يعني كديروا غير شويه. المهم انا غادي نستمر حتى نكمل لي شوفه ديالي كاملين، وغادي نرجع لكم باش. وهنايا ساليت لي شوفون ديالي كاملين، وخديت هنايا بيضه ضربتها ودرت فيها هنايا شويه ديال الخل هكا باش مكتبقاش داك الريحه ديال البيض شويه. وغادي نديرهم الدجاج كل اختيار، يعني كديروا اللي بغيتو، واش ديروا السعموج ولا الدجاج، ولا بغيتو تخليوهم يعني هكا عادي. وغادي ندهن لي شوفون ديالي بالبيض وغادي ندخلهم للفرن. بعد ما وجدوا لي الشوصون ديالي هكا كيجي الشكل ديالهم، نقلب لكم الكاميرا باش تشوفوا كيفاش جاو. انا حطيت معاهم العصير هكذا كيجي الشكل ديالهم، كيجيو محمرين وزوينين. المهم حطيت معاهم هنايا العصير، واخا هما كيجي معاهم صراحه اتاي، لكن ما كديتوش. وغادي نقسم لكم باش تشوفوا كيفاش كيجيو من الداخل. هيا ماما غادي تقسم وحده وتشوفوا، شوفوا كيفاش كيجيو من الداخل، كيجيو زوينين. المهم هكذا كيجي الشكل ديالهم. كنتمنى ان يعجبوكم، قدوهم ويعجبوكم، وتكتبوا لي في لي كومونتير كيفاش جاكم. صافي يعني لابا ديالهم كتجي شيشه وزوينه. وهكذا كيجي الفيديو ديال اليوم، كنتمنى ان يعجبكم. غادي نقول لكم السلام عليكم وتهلاو ليا فراسكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. خليت لكم الراحه.